السلام عليكم، هلاو، شلونكم؟ شلون احوالكم؟ اول ما تشوفون الفيديو تصلون على محمد وآل محمد، ولا تنسونا بال like وتعليق حلو من ايدكم واشتراك. خلونا like وعذروني لان اني والله ما اعرف ايش بيه، ما اقدر احكي بالمونتاج، يعني ما متعلمة امنتج واحكي، ونادرا يعني ما اطلع الفيديو بصوت. ان شاء الله اذا شفت تفاعلكم احاول انه اتعلم احكي بالفيديوهات. سويت لكم جولة بالسوبر ماركت، هايبر ماركت، وصورت لكم جميع الاقسام مالته، وطبعا يعني ما شاء الله ما قدرت اكمل كل المكان رغم كنا مستعجلين، بس حاولت اصور لكم، وما شاء الله كل شي اللي تردوا موجود داخل المجمع. اشياء كيك، اشياء سفريات، حتى مال السفر، يعني اذا انتم تردون تطلعون مكان سفرة، كل شي موجود، كل الادوات موجودة، اشياء الشوي، علب الجاهزة اللي تاخذوها بالسفر، اشياء المنظفات. وهاي مثل ما تشوفون انا صورت لكم الاقسام، ما شاء الله يعني كل شي اللي تردوه موجود. وطبعا هنا انا هم اعرف اني كم شركة كنت دائما اشتري من عندها، اللي خاصة بالتنظيف، اللي احنا هنا هذا هو، يعني اني هنا هذا القسم مثل ما يقولون كلش احبه، هذا قسمي المفضل، يعني شقد ما اظل هنا وشقد ما افتر هنا ابدا ما امل، لان احب هاي السوالف. وعندهم شغلات تغليف، يعني بنات اللي يطب لهنا يعني سوبر الماركت متكامل ما شاء الله، كل شيء موجود بيه. وبالنسبة للأسعار، يعني الأسعار زينة. انتو طبعا هي مبينة الأشياء اللي برا، وطبعا الحاجة الزينة وسعرها يكون يعني حسب نوعيتها بنات، يعني الحاجة الزينة هي بفلوسها، والحاجة البسيطة هماتينة يعني زينة، مو قاصرة، بس كون انتو تعرفون شركة ماخذين من عندها دائما. وظلنا افترينا الحمد لله والشكر، واخذنا ايش كم شغلة. وبما انه الفيديو صار طويل، اذا تردون وحابين انزلكم اللي الشغلات اللي اشتريتها، كتبوا لي جوا حتى انزلكم فيديو ثاني عن المشتريات. وطبعا هاي كانت الجولة برمضان الكريم، شهر رمضان الكريم، وما لحقت انزلها لكم. فيا بنات، يعني اللي تتعب من السوق وما بيها حيل، هنا تبريد موجود ما شاء الله، وكل شي تردونه متوفر، كل شي، اشياء المطبخ، الملابس، كل شي، كل شي. وانتم بعد تقررون الاشياء المناسبة اللي تاخذوها من هنا، والاشياء اللي ما تردون تاخذوها مو مناسبة لكم تقدرون تاخذوها من برا. بس احنا نحكي يعني على الاشياء اللي ناخذها من هنا، متوفر كل شي وما راح نقدر نتعب. وهذا حبيبي هماتي انا ابني خطية، احنا طبعا قريب علينا، تشوفون يعني جينا شلون ما كان لبسنا وطلعنا، هو قريب علينا السوبر ماركت الحمد لله والشكر. رمضان وصايم حبيبي فما قدر يبدل، قال ماما خذيني هيجي، انا احب هيجي اطلع مرتاح. فاخذته، هم جاب له سله صغيره وهم اخذ كم شغله له والاخو، والحمد لله والشكر على نعمته. واعذروني بنات، مثل ما قلت لكم انا ما اعرف طبعا امنتج واسولف، دا احاول يعني اتعلم، وان شاء الله اتعلم بوجودكم وتشجيعكم حبيباتي. بس حبيت انطيكم فكرة عن المكان واقول لكم كل شي بيه، مسواق، اللحوم مناسبة، وما شاء الله يعني ذبح عراقي، والف الحمد لله والشكر كل شي موجود. وهاي رجعنا، ولهنا واقول لكم مع السلامة، انتظروني فيديو جاي، bye bye.